السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. قناة اليوم اللي غادي نتكلموا على الشريف الوزاني، وين مدير عام لنادي مولوديه وهران السي طاهر الشريف الوزاني، وين تكلم على امور على البطولة الجزائرية، وين يساند وين يطلب بموسم ابيض بكل نتائجه. يعني عنده الحق مع البطولة هذه، الناس لما يحوسوا باش يكملوها، وين راهي الفايدة؟ وين راهي الفايدة؟ وين راهي؟ انا شفت ناس مكومونتي له بزاف، واحد يقول له خليني نحشم منك، واحد يقول له راك جايبها مور سطيف، واحد يقول له راك جايب، يا ودي لا، ما كاش لا جايبها. انا كي نقول باللي حبسوها، حبسوها خيرها، حبسوها صفي واشربها صاحبيها، حبسها كيما هكا ما تزيدش. هذوم يحوسوا ليكم تموتوا في les stades. هذو العام هذو normalement كون كانوا كاينين رجال في ذاك الوقت، عام اللي الدولة مسكنا في حيدات، كانوا الناس تاع الطيارة، الشهداء تاع الطيارة كانوا مازال ما ندفنوش، كان الدم تاعهم مازال في بوفاريك، فما في ذيك البلاصة وين طاحت مازال الدم تاعهم ما نشفش. هما راحوا داو القلاليز وداو قرقابوات وكماساو يرقصوا ودايرين party، كان غادي امه تموت. le 11 ديسمبر عيد الماسونيه بغاو يقدموا قرابين، ما قنعوش بال 200 وشي اللي ماتت، بغاو يزيدوا ناس تموت. داو JSK ولا مسيه حطوهم في سطيف يديروا في فتنة، ومن بعد خرجوا ناس ولا يديروا كيما هكا صايك تولي، ولاو يحوسوا كيفاش يفرقوا ما بين الولايات. ايا قالوا تاع الغرب ما يولوش يجوا للوسط، تاع الوسط ما يروحوش للغرب، ايا وتاع الشرق ما يجوش للوسط، وتاع الشرق وتاع الوسط ما يروحوش للشرق. باك شفتوها راكم عاقلين عليها كيفاش ولاو يديروا. ومن بعد موراها مور ال partie اش جابوا؟ قناة النهار شا جابت؟ راكم عاقلين عليها واش راكم عاقلين؟ من خلعنا قناة النهار شا جابت؟ راحت جابت واحد من البشار، قال لك من البشار، هو ماشي من البشار. انا سقسيت ناس من البشار قالوا لي هذاك ما نعرفوش، ولا يعاير في السطايفيه. ومن بعد راحوا جابوا واحد من سطيف، ونعرف انا ناس من سطيف، قلت لهم قال لك يا ودي هذا ما نعرفوش، كاش ما صابوه فماك عطاوه الدراهم، راه يعاير في تاع بشار. مزية ناس عقلاء من هودة سطيف لعبت في الثورة، لقاوهم بالتعناك والسلام وكلش وبردوهم. شوف كيفاش ولاو يديروا بغاو يفركتوا الجزائر. شوف الناس كيفاش بالبوله، على رانا نقولوا بالبوله ما يفركتوا الجزائر. مازالتم فرنسا مازال لها بشاك، مازال لها بشاك. هذا زطشي على مشى باغي يستقيل، على مشى باغي يستقيل، هذا زطشي لازم يستقيل، على مشى باغي يستقيل. فرنسا خاطر مخلياتو بشاك فماك، حاطاتها تيري به باش يكون على بالكم. وين قال لهم نحن كمولودية وهران نطلب بموسم أبيض بكل نتائجه. شفنا كنا قاد وين تكلم صح مولودية السنة، مولودية داروا لها مشاكل. علاه داروا لها مشاكل؟ ما جابتش اللعابة من البارادو. وين قال لهم مولودية وهران تعرضت لكولسة خاصة من بعض الحكام، كنا قادرين نلعبوا المركز الأول بارتياحية كبيرة لولا إمكانيات والكولسة والظروف التي جعلتنا نخسر 15 نقطة على ملعبنا. يعني اش كانت بغاو يطردوا العام اللي فات، بغاو يطردوا l'entraîneur تاع البرج، راحوا رسلوا تاع قلب هودو، ربحوا 2-0 في الثورة باش l'entraîneur ذاك ما يطردش. وهذاك l'entraîneur شكون ال manager تاعو؟ حسن زطشي هو ال manager تاع جابه حطه فماك في البرج باش يكون على بالكم، يحطو فماك ويعطيه 4 تاع اللعابه. عرفتو ذاك فانيك ذاك خزروني فانيك خرج ولا يهدر يدافع على زطشي. إيه ودي وين دافع على زطشي؟ لا عيب عليكم والله، لا عيب عليكم. normalement ماشي صح دافعوا على زطشي، بصح طلبوه قولوا له يا زطشي استقيل صاي بزاف، ماشي تجي تدافع عليه تقول لهم الادارة السابقة كانت اكثر من هكا. اودي على الشيطان، بنادم خلى لك شكارات تاع الدراهم، خلى لك اشهارات. وين راهم اشهارات؟ صح غير الاشهارات وين راهم؟ وين راهي الاديداس؟ وين راهي موبيليس؟ وين راهم؟ على بالك باللي لعبنا les matchs بولا تاع الشامبيونز ليغ. واحد بكري كانت مي تلعب لامسيه تصيب ال cachet تاع لامسيه في البولا، تصيب تاع لياسما، تصيب تاع مولوديه، تصيب كيما هكا تشوف. لعبت ديربي وقيلا 2013، ماشي derby، Coupe d'Algérie. هذه موبيليس، يعني عقل داخلين، حنا جينا داخلين عطاونا deux ballons، والله لا deux ballons عطاوهم منا تاع موبيل، كاميو صغير دايرينه، اللي يجي داخل يعطوه. الوالا اللي جاو داخلين كاع عطاوهم. راك تشوف كيفاش؟ وين راهم الممولين تاع ال championnat؟ ما كاش كاع، وين راهم؟ بعد يجي يقول لك اودي زطشي يخدم. مش انا كارهين زطشي، زطشي فاشل في المنصب تاعو، ما طاقش. صحيح التسيير تاعو، هو جاب فكره يطرد اللاعبين، يدير اللعابه تاعو هيا ويقعدوا مهودين المستوى، وين بغاو يقلعوا احتراف، بغاو tellement ما يخموش مليح. يا جماعه، تقلع دروك الاحتراف، تقلع، كي تقلع الاحتراف على بالك ما تشارك فيه كاع، ما تشاركش في كيما نقولوا Champions League تاع l'Afrique ولا كاس افريقيا ولا ما تشاركش. ماشي المنتخب الوطني، يعني الاندية تدي ال championnat ما تدي ال championnat كيف كيف، تولوا تلعبوا championnat تاع شمع، championnat بالشميعات، اللي يكمل يديروا له الشميعات، يقولوا روح ريح، العام الجاي روح تلعب. هذه تولي كيما هكا، خاطر على قوانين هما بغاو يقولوا القوانين. يعني عقل برناوي قالوا نعاودوا نولوا 75، نعاودوا نقلعوا من 75. الناس مقدم تما، من وصلوا 2020، حنا من وصلوا 2020، الناس تكون في 2040 رايحه تما، لازم نبدا retard. حنايا ناس جات باش تهود الاعلام، ناس تامرت على محرز باش يطيحوه. شكون ذا قال له انا نسمعوا الحس الجزائر؟ محرز هرسه، بغاو يهرسوه، بغاو يديروا كيما بلومي، اكثر من بلومي، باش يكون على بالكم. دير اليوم شو راك تشوف الشيء الاخر، عنده الحق الشريف الوزاني، واش راه يهدر عنده الحق الشريف الوزاني، كي راه يقول باللي البطولة تحبس. صح، ما عندكش باش تخلص اللعابه، ما عندكش، ما كاينش. les présidents انا نعرفوها ثلاثة ولا اربعة حطوا la démission تاعهم في ال régional، حطوا في ال nationale deux، الناس حطت la démission تاعها. ما كاش دراهم، ما كاش، ما صابوش دراهم، ما كاش. راك تشوف كيفاش؟ بعد يجي واحد، وكاين ناس اللي باغي ال championnat تبدا، كيما ذاك حفيظ بالعباسي. علاك تحوس على ال championnat تبدا؟ انت الهاي في المولوديه، كو خدمتو غير المولوديه اللي رباتكم، هذا ما كان. خدموا باخلاص، ماشي تخدموا بالخلاص، خدموا المولوديه باخلاص، كونوا رجال على الولاية تاعكم، كونك راجل على الولاية تاعك. حنا نعرفوا كاين في المولوديه واحد البعوش يدور بيسني في المولوديه، يدو معاه يقولوا عطينا هاش تعطينا وتسني في المولوديه. les jeunes، les espoirs مساكين يبغوا يسنيو، يبغوا يدخلوهم بال 20 مليون، 10 ملايين، 15 مليون باش يلعب في المولوديه. هاد الناس هادو اليوم يهضروا، اللي خرجوا يهضروا، هادشي دايرين زاتشي شا دايرة، قولوا لنا زاتشي شا دايرة. هذا حافظ بالعباسي، قولوا لنا زاتشي شا دايرة، هيا قولوا لنا زاتشي شا دايرة. حنا في ما نسكتو، من جاو هاد الناس مسؤولين في المولوديه، المولوديه تحطمت، المولوديه تحطمت. les réunions ولاو يديروا les réunions في les bars على المولوديه، يخلصوا اللعابه منا، ذاك الليبي هذا كانوا يعطوه منا prime ويهودوه، يقول له دوري به اركسي له، يخلي فماك ال prime قاعد يطلع. نهار اللي جا خارج المولوديه خرج طلاب ما عندوش. ربي يحفظكم، الله يجيب الحفظ والسلامة. مليح زومي الاول، هذا زاتشي تاع la FAF، زاتشي تاع la FAF اللي تعطي له اللجنة الولائيه تاع الاستثمار اللي يرأسها، يعني باش هكذا، ولكن نبينوا له الحقائق اللي يعني les blessures، les plaies اللي دارهم هنا في تيارت. زاتشي يدي 1000 هكتار، les blessures، les plaies اللي دارهم هنا في تيارت. زاتشي يدي 1000 هكتار، زاتشي يدي 1000 هكتار، زاتشي يدي 1000 هكتار، زاتشي يدي 1000 هكتار، يدي 1000 هكتار في الرشايقة، في المنطقة اللي تتسمى الرشة وام الزبوج، الرشة وام الزبوج. الرشايقة هذه يعني راها الأولى وطنيا في إنتاج البصل، والأولى وطنيا في إنتاج الثوم. وعندها مكانة مرموقة في إنتاج البطاطا وخيرات ربي. ها هم وين يجوا الدولار ويبيعوها 1000 هكتار لزاتشي ويبيعوها 1000 هكتار لزاتشي. فيه هنا يجوا الدولار ويبيعوها 1000 هكتار لزاتشي.